السلام عليكم. أهلا بيكم. بإذن الله هعمل معاكم تحلية عشان رمضان. كل عام وأنتم بخير. ربنا يعيده علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية بالخير. ربنا يبلغنا وإياكم شهر رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، ويعيننا وإياكم على الصيام والقيام وقراءة القرآن. معايا هنا كوبايتين من السوداني المطحون، ومعاهم جوز الهند، وعليهم معلقتين من السكر البودرة. هضيف عليهم معلقة صغيرة من القرفة وأقلبهم كويس، وهضيف عليهم معلقتين من السمنة. ومعايا بقى كمية حلوة من الجلاش، نص كيلو. هبدأ ان انا اكون مسيحة زبدة، واجيب الفرشة بتاعتي وابدأ ان انا ادهنهم كويس. ابدأ دول ورقتين ادهنهم كويس. بعد كده بقى هجيب الحشو اللي معايا وابدأ ان انا يعني املى الجلاش اللي معايا دوت. هما اخر شوية بس اللي ما بحطش فيهم من الحشو، عشان يعني الف الجلاش كويس، واسيب من الاطراف كده شوية من هنا ومن هنا. وبلفها. بعد كده هجيب كوباية، ممكن اقطعها لو متوفر، وابدأ ان انا اعملها على شكل هلال. بنضغط عليها بس كويس عشان تقسم معانا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه دوت. وعشان اسهل الموضوع اكتر، لو غطا برطمان ينفع ان احنا نعمل بيه، ايوه ينفع زي ما هنشوف كده مع بعض. وبحطها بقى في صينية، وبدهن وش الرقاق، عفوا الجلاش كله بالزبدة بالفرشة، وبدخلهم على درجة حرارة 180. ولما بتطلع بسقيها بالشربات وهي سخنة. الشربات بيكون بارد، وانا عملت في وصفات كتير الشربات. اما الصور اللي انا قدمتها في الاول دي وصفات عملتها مع حضراتكم ونالت اعجاب ناس كتير. هسيب لكم باذن الله روابط بتاعتها، وان شاء الله تعجبكم. وكده يكون انتهى الفيديو. لو عجبكم الفيديو متنسوش اللايك والشير. اشوفكم على خير في فيديو جديد. دمتم سالمين في رعاية